السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ صحيحتكم؟ نحبكم تكون بخير وعلى خير. مرحبا بكم في مطبخ نزهه المتواضع. اليوم جيتكم بواحد الكيك ديال الحامض. ها نتومايا بقاو معايا تشوفوا حتى لاخر الفيديو، وما تنساونيش اخوتي باللايك والابوني وبارطاجيو مع احبابكم وصحابكم، وشكرا. ها نتوما البنات غندوز المقادير ديال الحلوه كيك. ندير 3 البيضات. بسم الله بسم الله توكلنا على الله. ثلاثة البيضات، عندي كاس سنيده ما عامرش، غادي نضيفو على 3 البيضات وغادي نطرب مزيان حتى نطلع هاد اللي عنده طراب يطرب به، واللي ما عندوش يطرب هذا اليدوي حتى هو راه مزيان. تما خوتي تنبقى نطرب هذا البيض هو حتى طرب مزيان، نبقى نزيد الزيت شويه بشويه خوير وانا تنطرب. هيا حتى هو كاس ما عامرش الزيت، حتى هو الكاس ما عامرش. انا هاد الكيكه في الحقيقه كليتها عند واحد صاحبتي ناعمه وعجبتني بزاف بزاف، وقلت نشاركها معاكم وتجي زوينه. والسر ديالها اللي زوين اللي مزينها هو الحامض، السر ديالها مهم غزاله كما تشوفوا معايا. ندير الطانون فانيلا تنخلط. وعندي 4 ديال المعالق كبار الحامض، غادي نزيدهم حتى هما وغادي نخلط. غادي ندير معلقه كبيره عامره، ثم معلقه كبيره عامره الحامض، قشره الحامض محكوكه، حكين غير ديك القشره الصفراء، ما تنحكوش البيضه باش ما تجيناش مره. وعندي يا خوتي كاس الطحين، نتوما ما عامرش وعينك ميزانك، خلي محيدين منه واحد 4 المعالق ديال فرص. ودابا غندير شويه بشويه وغادي نخلط. تنمشي تنخلط الكيك ديالي هكا، ما درتش الطراب الكهربائي محيت تيدير الديرونجمون بالسطح ديالو، مبغيتش نديرو، درت غير هاد الطراب اليدوي كما تشوفوا معايا تتبقى خفيفه. القسطره تجي خفيفه هذا ديالها. بقاو معايا. هاد البيض باقي غنحتاجو. هانتوما البنات خلطت بحال اللي جاتني خفيفه بزاف داك كاس ما عامرش ديال الفرص. انا كملت عمرت الكاس ديال الفرص، كملت داك الكاس باش الفرص ما شربليش، بلي الفرص ما تيشربش. وغادي نلوح معاها
فانيلا. وجوج خمارات حمرين. غادي نخلط مزيان دابا شويه بحال لي دابا شدات شويه راسها هانتوما. راهي الا كانت هاده بزاف جاريه بزاف تقدر ما تطلعش الكيك، حتى الفرص تيلعب دور في الكيك. زعما الفرص ممتاز، ما فهمتش علاش. دابا مزيان هانتوما شفتوا معايا. نحطها عن جنب. نجيب المول ديالي، انا دهنته بالزبده والفرص، هو غادي نخوي فيه الخليط. المول عادي اللي عندكم في الدار هو اللي ديروا عادي. صافي غادي ندخلها للفران. الفران دايره على 200 درجه، شاعله غير من التحت حتى تحمر ليا وهذا وتشد راسها. عاد هذا نرجع معاكم البنات. انا رجعت معاكم الطبقه الثانيه ديال الكيك ديالي. البنات انا رجعت معكم الطبقه الثانيه ديال الكيك ديالي. بسم الله. غادي نقسم هذا البيض هذا، ندير البيض بوحدو هكا والصفر بوحدو. حيت هاد الكيكه فيها 3 طبقات. كريم ديالها باش نديرو تنعزلو البيض على الصفر. تمشي معكم غير بشويه وحده بوحده. صافي هذا الصفر حتى هو غادي نديرو، غادي نحتاجو. بقاو معايا. عندي نيسلين، عندي حك نيسلين حلو. غادي نخلطو غادي نديرو في هذا سميتو ديالي اللي غنضرب فيه. وغادي نبدا نحرك بهذا سميتو ديالي غير بشويه. حركت البيضه الاولى وعاد الثاني غادي نحرك صفر البيضه الثانيه. تمشي تنحرك هكا. نزيد صفر البيضه الثالثه. ونزيد الرابعه.
غادي نزيد معلقه كبيره قشره الحامض، وعندي كاس د الحامض ما عامرش. غادي نبقى نلوح شويه بشويه تنمشي تنخلط هكا. مرة تنلوح شويه وانا ماشيه تنخلط. الكيكه ديالي راه وجدات، انا خرجتها من الفران. شوفوا معايا تنوجد هاد الكريمه هادي. اللي زوين فيها هو الحامض، تيجي تيحمق لي من المعجبين الحامض. غادي تعجبو بزاف بزاف. تبارك الله تتمشي وهو ديك الكريمه تتولي كريميه، شفتوها تتقصح. ساليت الكاس ديالي كما تشوفوا معايا. هانتوما ولات كريميه. هانتوما البنات انا خرجت الكيك ديالي طيب تبارك الله ما شاء الله، جاي اسفنجي غزال. حليت هاد سميتو ديالي المول وغادي هانتوما طايبه ما شاء الله، هانت محمره غزاله ما باينه راه محيد ليا سميتو ما لاصقليش في المول. غادي نرد هاد المول هذا وغادي نخدم فيه عاوتاني حيت غير تاكدت باينه راه ما لصقاش. دابا نجيب هاد الكريمه هادي وغادي نخويها فوق هاد الكيك. شوفوا معايا بشويه غادي نمشيها بشويه فوق الكيك ديالي هكا. نكمل ما تبقى. فوق الوجه د الكيك كلها ندور فوقها الكريمه. دابا غادي نحطها عن جنب باش نوجد الكريمه ديالي الثانيه. هانتوما البنات غنوجد الكريمه اللي غادي ندير فوق الكيك ديالي. عندي كاس الحليب بارد نتوما د العنبه غنديرو في الهاشوار دغيا تطلع ليا في الهاشوار. وعندي نشاط الكريمه ديال الشانتي. نديرها هنا وغنطلعها هنايا.
هانتوما اخوتي دابا غندوز نزوق في هذه الحلوه ديالي هكايا. الكريمه تدير هاد النجيمات هكا، هكايا تنعطيه الخاطر غير بشويه. وغادي نمشي نغطي في الحلوه ديالي كلها هكا بهاد النجيمات من الفوق. هذه الحلوات نعيمه صاحبتي، واللي تيعجبو الحامض وكلا هاد الحلوه يدعي معاها مسكينه بالشفاء، الله يجعل صدر ربي شافيها ويعافيها. راها زوينه تتجي هاد الحلوه غزاله، انا كليتها عندها وقلت لها عطيني القوام باش نشاركها مع المشاهدين ديالي. هانتوما دعيو معاها بالشفاء ان شاء الله، صدر ربي يشافيها ويعافيها في هاد العواشر. وبقاو معايا وانا تنزوق الكيك ديالي. هانتوما اخوتي الشكل النهائي ديال الحلوه ديالي تبارك الله تجي غزاله واسفنجيه بفنه وبالحامض. اللي معجبين بالحامض راه تجي غزاله بصدقه. هانتوما نقطعها معاكم، هانتوما تشوفوا معايا راه تبارك الله ما شاء الله كي جات. هانتوما يا بقاو معايا تبارك الله ما شاء الله. شوفوا هانتوما اخوتي، هانتوما راه تجي غزاله ما شاء الله. هيا شاركتها معاكم، ما تنساونيش اخوتي باللايك والابوني وبارطاجيو مع احبابكم وصحابكم، وخدموا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي ان شاء الله باذن الله.